ايه بقى ايه اللي حصل النهارده؟ والله بص يا ابراهيم، انا عايز اقول لك ان هو ماتش طبعا من الماتشات اللي انت تزعل عليها. يعني احنا في ماتشات قبل كده للنادي الاهلي كان عندنا علامات استفهام كتير في حاجات كتير. انا النهارده طبعا ممكن الوم على اللعيبه، ولكن في حته صغيره، مش زي الماتشات اللي انا بكلمك فيها قبل كده. النهارده اللعيبه لعبت، اللعيبه عملت ماتش كبير، اللعيبه صنعت، اللعيبه راحت، اللعيبه اتحركت. يعني النادي الاهلي النهارده عمل كل حاجه في الكوره. وغريب جدا ان ماتش زي ده يخلص تعادل. حتى ضربه الجزاء اللي جات لك في الوقت الضايع ما كانش فيه نصيب، وزيزو حطها في العارضه وضاعت. انما النادي الاهلي، انا كنت سامعك طبعا في الانترو وانت بتتكلم على تروب. لا، انت لو بصيت على تروب من ساعه ما مسك الفرقه، النهارده احسن ماتش للنادي الاهلي مع احسن ماتش ليه فعلا. احسن ماتش، سواء ايجل نوار الذهاب والعوده والاتحاد السكندري، رغم انك كسبته 2-1 ولكن كان برضو فيه علامات استفهام في الاداء، وكان الاتحاد قريب. الماتش الاخير اللي تعادلته مع بتروجيت. النهارده النادي الاهلي بيعمل مباراه كبيره جدا على النادي المصري. النهارده النادي الاهلي المفروض يكسب 3-4 اهداف اقل حاجه، ولكن نسبه الاهداف المتوقعه 6.2. سمعتك، ولكن لا، يعني في مشكله في الراجل اللي بيخلص. ودي هترجعنا لحته وسام الهداف، هترجعك لحته وسام. يعني احنا في النادي الاهلي بندفع دلوقتي ضريبه رحيل وسام ابو علي. عندنا 2. جراديشار بدا كويس، رغم انه عمل مباراه كويسه النهارده، حاول كتير، ضيع بس حاول كتير على الجول. محمد شريف مش في افضل احواله. فانت دلوقتي زي ما انت اتكلمت، انت قدامك شهر 11 وشهر 12، سيبك 12 خلاص، المنتخبات محتاج تعدي 11. فانت محتاج تعدي بس الشهر ده. وان فعلا النادي الاهلي محتاج النوعيه بتاعت وسام ابو علي في التخليص. 2 راس حربه، مش واحد بس. يعني انت متفق معايا الاهلي محتاج 2 مهاجمين. وانا قلت الكلام ده قبل كده. 2 فرده واحده، لا 2 فردتين راس حربه، فردتين يجيبوا جوان. احنا بنقعد بنتفرج على فخري لقاي وهو بيلعب، ونتفرج على مايلي وهو بيلعب. والنادي الاهلي نادي كبير، يقدر يجيب زي ما جاب وسام ابو علي، يقدر يجيب لعيبه حتى لو لعيبه غاليه يجيبها. ولكن اللعيبه ديت انت بتشارك في بطولات كتير. انت النهارده النادي الاهلي لعب 12 ماتش، انت بتتكلم في 5 تعادلات وهزيمه. يعني انت بتتكلم النادي الاهلي كسب نص عدد الماتشات اللي لعبها. مش الاهلي اوحش بدايه، مش البدايه. لا البدايه مش كده. فانت عشان تقول تروب، لا تروب الفرقه لعبت ووصل، ولكن الراجل مش هينزل يجيب اجوان.